صباح الخير. أتمنى كلكم تكونوا بخير وأهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. الفيديو ده زي ما قلت في الفيديو اللي فات، هنعمل جزء تاني عن الأفعال. النهاردة معانا 3 أفعال. الأفعال دي في رأيي بيعملوا مشكلة بالنسبة لناس كتير وبيلخبطوا ناس كتير. عشان كده هنتكلم عن ال3 أفعال دول والتصريفات بتاعتهم وإزاي نستخدمهم كويس. أول فعل معانا النهاردة هو الفعل يحاول. تمام، أو حاول في الماضي. طبعا بالإنجليزي to try. تمام. التصريفات بتاعة الفعل ده هي: أنا حاولت، أنت حاولت، أنتي حاولتي، هو حاول، هي حاولت، إحنا حاولنا، هم حاولوا. تمام، ده في الماضي. مثلا ممكن نقول أنا حاولت أقرأ النص امبارح، لكن ما قدرتش اقراه كويس. تمام. او هي حاولت تتعلم روسي. تمام. فدي امثلة عن استخدام الفعل يحاول في الماضي. في المضارع التصريفات بتاعة الفعل ده هي: أنا بحاول، أنت بتحاول، أنتي بتحاولي، هو بيحاول، هي بتحاول، إحنا بنحاول، هما بيحاولوا. يعني مثلا ممكن نقول هما بيحاولوا ينظموا حفلة النهاردة مثلا. تمام. فده الفعل يحاول في المضارع. تاني فعل معانا النهاردة هو الفعل قابل أو يقابل. طبعا هو الفعل ده هو نفس الوزن نفس الوزن بالظبط بتاع الفعل حاول أو يحاول. تمام. فهو التصريفات بتاعته تقريبا نفس الشكل. فهو في الماضي أنا قابلت، أنت قابلت، أنتي قابلتي، هو قابل، هي قابلت، إحنا قابلنا، هما قابلوا. طبعا الفعل ده بنستخدمه كتير جدا. يعني ممكن نقول مثال: أنا قابلت واحد صاحبي امبارح، ما شفتوش من زمان مثلا. أو هم قابلوا المدرس بتاعهم امبارح. تمام. فده في الماضي. في المضارع التصريفات بتاعته هي أنا بقابل، أنت بتقابل، أنتي بتقابلي، هو بيقابل، هي بتقابل، إحنا بنقابل، هما بيقابلوا. تمام. فممكن نقول مثلا احنا بنقابل بعض باستمرار. تمام. او احنا بنقابل بعض بشكل مستمر. ممكن نقول مثال تاني: هم بيقابلوا اصحابهم كل يوم جمعة مثلا. تمام. آخر فعل معانا النهاردة هو الفعل حط أو يحط. طبعا ده بالإنجليزي to put. تمام. الفعل ده غريب شوية لأنه هو التصريفات بتاعته صعبة شوية، ومعظم الناس ما بتعرفش تستخدمه بشكل صحيح. ففي الماضي
التصريفات هي أنا حطيت، أنت حطيت، أنتي حطيتي، هو حط، هي حطت، هم حطوا، انتوا حطيتوا. تمام. يعني مثلا ممكن اقول انا حطيت القلم على الترابيزة، او هو حط الكتاب على المكتب. تمام. او هي حطت الشنطة على السرير مثلا. فده الفعل حط في الماضي. في المضارع التصريفات بتاعته هي أنا بحط، أنت بتحط، أنتي بتحطي، هو بيحط، هي بتحط، إحنا بنحط، هما بيحطوا. تمام. يعني مثلا ممكن أقول أنا بحط تعليق على كل فيديو، أو مثلا هو دايما بيحط الكتب على الرف الغلط. تمام. فده آخر فعل معانا. طبعا أتمنى يعني أتمنى الفيديو يكون مفيد، لأن الأفعال دي هي أفعال بنستخدمها كتير جدا، وفي نفس الوقت أحيانا التصريفات بتاعتها بتعمل مشكلة بالنسبة لناس كتير، حتى بالنسبة لناس مستواهم متقدم شوية. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، وأشوفكم الحلقة الجاية.